هاي يا حلوين، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده ان شاء الله معانا فيديو جميل جدا جدا جدا، ومن يعني احب الفيديوهات لقلبي. فتعالوا يلا نبدأ ونقول بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. دي معانا لحمة ضاني، هي لحمة الجدي مش خروف. والفرق ما بين لحمة الجدي والخروف ان لحمة الخروف بيبقى ريحة الضاني فيها طاغية جدا عن لحمة الجدي. طبعا احنا عارفين الريحة المميزة بتاعة الضاني، الريحة دي في ناس ممكن ما تتقبلهاش نهائيا وفي ناس عادي بتحبها. فاللي ما بيتقبلش ريحة الضاني، اللي هي الريحة القوية النفاذة اللي موجودة في اللحم الضاني الخروف، مستحيل ياكل اللحمة الضاني. تمام. ولكن دي لحمة معانا النهاردة، دي لحمة جدي، فاللهم بارك، كانت يعني زي العسل بجد. احنا هنا جبنا اكبر حلة عندنا، حلة كبيرة جدا. بدأنا ان احنا نحط فيها المادة الدهنية بتاعتنا. طبعا اساسي لازم يعني وصفة بالجمال ده لازم يبقى اساسي فيها في كل شيء السمنة. فحطينا سمنة على شوية زيت، ونزلنا بيه اللحمة وحاولنا ان احنا نقلب فيها وحاولنا ان احنا نشوح فيها يمين وشمال، بحيث ان انا عايزة اللحمة كلها تبقى متغلفة كده في السمنة. تمام. وطبعا قطعنا معاها طماطمتين تلاتة مع بصلتين تلاتة، وحطينا توابلنا بس ما حطيناش الملح. توابلنا اللي هي عبارة عن فلفل اسود وسبع بهارات وتوابل لحمة وورق لورا على حبهان، ده اساسية، ولو عندك جوز الطيب، بس كده ليس اكتر ولا اقل. هنا عندنا الرز، كنا عملنا برضو فتة. الرز ده عبارة عن مادة دهنية سمنة برضو، وبنحط الرز وبنفضل نشوح فيه كتير جدا. شوحي فيه كتير كتير كتير. وحاولي ان انتي بعد التشويح تمسكي الرز. لو كان الرز سخن قوي في ايدك مش متحملاه، كده اضمني ان انتي لما تحطي الميه ان شاء الله وتبداي تساوي في الاكل، مستحيل ان هو يعجن معاكي ابدا يعني. تمام. هنا خلاص اللحمه كانت اتغلفت كويس قوي واتشوحت كويس جدا. حطينا لها الميه بتاعتها، ميه مغليه طبعا، وغطينا. هنا انا كان عندي شويه لبن صغيرين، يعني حوالي ربع كوبايه كده ولا حاجه، زودتهم ميه مغليه وحطيتهم على الرز. عايزه اقول لكم يا جماعه الطريقه دي والله بتخلي الرز كانه رز معمر، تحفه، مع انه ايه ربع كوبايه لبن، ولكن وداه في مكان تاني. تمام. وهنزود المية وهنزود الملح بعد ما شوحنا تشويح حلو جدا وكتير جدا، ما تنسوش الخطوة دي. بعد كده دي كانت اول حلة، دي كانت تاني حلة بقى عشان عملنا 3 حلل، اللهم بارك. اهو دي المادة الدهنية بتاعتنا، حطي كتير. ونفضي كمية الرز معانا، لان هي السمنة دي والزيت اللي على بعض هم دول اللي هيدوا للرز النكهة بتاعته، لان هو في الاول وفي الاخر رز ابيض سادة. فهنا بوريكم بس ان احنا بنمسك الرز، لا انا لسه هنا ما لقيناهوش سخن كفايه، لازم ان انا امسكه في ايدي ما تتحملوش يبقى سخنه قوي من كتر التشويح. ده بيخلي الرز فعلا ما يعجنش وبيطلع مفلفل لاخر معلقه وما بيلزقش نهائيا نهائيا في الحله. فانا عامله هنا في نوعين حلل، عامله هنا نوع ستانلس ونوع تاني تيفال. إن حله تيفال وحله ستانلس، والاتنين مش هيلزق فيهم ولا رزايه بجد. تمام كده. نرجع تاني للحمه، بدات الميه تبقبق كده، اعرفوا ان هي ايه، ان شاء الله السوا هيبقى تمام. وبعدين انا لما لقيت اللحمه بقى دخلت شويه في السوا، يعني 3/4 سوا كده ولا حاجه، بدات ان انا اخد جزء من الشوربه بتاعه اللحمه، واحطها على الرز. يبقى كده عندنا طريقتين للرز، اول واحد ان انا احط عليه اللبن مع الميه، والتاني ان انا احط عليه شوربه مع الميه. تمام كده. شوفوا حجم الحله، اللهم بارك، كميه اللحمه كانت كتير، اللهم بارك جدا يعني. ماشي. فدلوقتي عندنا كمان الرز. انا كان دي اكبر حلل عندي، اللي هي المقاس 30 و32، فعملتهم على 3 حلل يعني. تمام كده. احنا زودنا شوية الشوربة وزودنا كمان معاهم المية وغطينا وظبطنا التسوية بتاعتنا. هنا بقى عايزين نعمل الصلصة بتاعة الفتة. جبنا برضو سمنة حطينا عليها توم كتير لان الكمية اللهم بارك كبيرة. تمام. نفضل نشوح في الثوم، شوحي شوحي في الثوم كتير، لازم يغير لون شويه، ما يبقاش ابيض كده، يغير بس لون شويه في السمنه مع التقليب المستمر. اوعي تسيبيها يتحرق منك، يعني طالما بدأتي في الصلصه والتومه بالذات خليكي واقفه لحد الاخر.
التقليب مستمر. التوم بدأ ياخد ان هو ياخد لون شوية، ننزل عليه بالكزبرة، كزبرة ناشفة. كمية حلوة كده محترمة، لان الكمية اللي معانا كبيرة ما شاء الله، حوالي 5 كيلو من الصلصة. بس دي طلعت كتير الصراحة، فانا شلت منهم كتير في الفريزر يعني. فانتي ممكن تعملي ممكن 2 كيلو او 3 كيلو بس يكفوا يعني. ماشي. هنا قعدنا نقلب برضو، وحطينا شوية فلفل اسود كمان مع التومة دي. وهنحط طبعا، هننزل كمان معانا بالخل. حطي بقى كمية خل كبيرة، يعني انا هنا حطيت ممكن حوالي نص كوباية خل، او ممكن اكتر شوية كمان على ال5 كيلو صلصة. تمام كده. اهو هنا هننزل بالخل. ولازم تعملي صوت لو ما سمعتيش صوت التشطشة بتاعت ايوه ايوه، شايفين صوت التشطشة بتاعت التومة مع الخل دي؟ يعني انتي كده التوم وصل معاكي لمرحلة كويسة جدا. تمام. خلاص، انا زي ما قلت لكم الفلفل الاسود كمان، يعني حطينا الكزبره على التوم والخل، وبعد كده حطينا فلفل الاسود، وهنقلبهم شويه كده حاجه بسيطه. وبعد كده هننزل بالصلصه بتاعتنا. الصلصه دي انا كنت جبت الطماطم وهرستها يعني، وخلصت الحاجه، وبعد كده حطيتها على التوم بالخل بالحاجه. وبعد كده بدات ان انا اصلصها تاني، واطلع منها الميه كلها تتبخر يعني، وتبقى صلصه معايا يعني. وظبطت توابلها. حطيتش اكتر من فلفل اسود والكزبره وشويه كمون وسبع بهارات بس كده، والخل طبعا والثوم. هنا بقى ده الفاينل لوك. عندنا الحله اللهم بارك بتاعه اللحمه. دي اول حله اللي احنا حطيناها عليها اللبن. يعني بجد كانك بتاكلي رز معمر. دي الحله التانية بتاعه اللي هي الشوربه، ودي التالتة بتاعه الشوربه. تمام كده. اتنين عملناهم بشوربه، واحده عملناها بلبن. ولبن زي ما قلت لكم كان يعني نص كوبايه ولا ربع كوبايه، حاجه بسيطه قوي يعني. تمام. هنبدأ بقى ان احنا نعمل الوجبات بتاعتنا. جبنا الاطباق اللي هي المتقسمة وليها غطا. حطينا هنا كمية الرز بتاعتنا، واخترنا بقى قطع اللحمة. اللحمة حرفيا كانت دايبة دايبة دوب كده، مش متحملة ابدا ان هي مثلا تاخد تشويحة. هي طالعة بلونها اللهم بارك، يعني هي طالعة كده بالسلق. يعني ما خدتش ولا تشويحة تانية في سمنة، ولا خدت اي حاجة. ليه؟ لان احنا ادينا لها تشويحة في الاول. شايفين الرز اللي هو من الحلة الاولانية اللهم بارك مفرفر جدا. مفيش معلقة ولا رزاية واحدة بس كده لازقة في الارضية بتاعة الحلة. قطع اللحمة اللهم بارك مشبعة جدا. الجديان اللي اتذبحت كانت صغيرة، فكانت ما شاء الله اللهم بارك طعمة جدا، مسكرة بجد. دي كده كمية الوجبات اللي عملناها من كمية اللحمة اللي كانت معانا، كمية الرز. تمام. ده طبعا الاول قبل ما نحط الصلصة. يعني قلت بس اوريكم المنظر، عشان في ناس لو عايزة توقف على كده تمام، في ناس عايزة تكمل بالصلصة زيي تمام. طبعا انا ما عملتش عيش محمص، ولا عملت الكلام ده خالص، ولا بليته بشوربة، ولا الحاجات بتاعة الفتة الأصلية، لان يعني الحاجات دي لسه هتقعد وقت، ولسه على ما تتوزع وكده، فالحاجة هتتبهدل قوي. فاكتفيت قوي بس ان هو ان انا احط الرز، واحط على وشه شوية صلصة صغيرة، والقطعتين اللحمة مثلا، او على حسب يعني الطبق ما بياخد، وخلاص. الوجبات اللهم بارك مشبعة جدا. كمية ناس كتير اللهم بارك خدت. بألف هنا وشفا يا رب الكل اللي كان ليه نصيب من الأكل وكل منه. هنا بوريكم بعد ما حطينا الصلصة دي، أحسن فكرة ان انتوا تعملوا بيها الفتة وتطلعوها بالطريقة دي، بجد تحفة. أتمنى الفيديو يكون عجبكم، وأتمنى ان انتوا تكونوا استفدتوا من الطريقة. ولو كنت أثرت في أي حاجة ياريت تفيدوني، واشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد جاي. وما تنسوش الاشتراك في القناة يا حبايب، او السبسكرايب وتفعيل زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. بيكم هنكبر ان شاء الله، وبيكم هنستمر. وما تنسوش لايكاتكم وكومنتاتكم، احب اسمع ارائكم واشوف كومنتاتكم الجميلة. استودعكم الله. مع السلامة.